الحمد لله على هذا الفوز هذا، غادي يعطينا واحد الدافع معنوي، لا سيما اننا هاد النتائج السلبية اللي حققنا مؤخرا، فكان علينا واحد الضغط كبير، الضغط كبير. فهذا الفوز هذا الحمد لله غادي يعطينا واحد الدافع معنوي باش نصحوا المسار ديالنا ان شاء الله، باش نفرحوا جميع مكونات النادي في اخر موسم ان شاء الله. كما شاف الجميع، فالخصم كان صعب، خلقنا مجموعة من المحاولات ما كان سعفنا الحظ، لكن ترجمنا في اخر محاولة من الشوط الثاني ترجمنا الهدف وحققنا المبتغى والفوز ان شاء الله. وكنتمنى في اخر موسم نصعدوا ان شاء الله بحول الله. وكيف ما كتشوفوا، هذا الجمهور يستاهلوا الصعود، وهذا النادي هذا اللي الجميع كيشهد ليه بالتاريخ ديالو وبعلى انه ما تيستحقش هذه المكانة هذه، وان شاء الله حنا معاه حتى لاخر رمق وغادي نحققوا الصعود المبتغى ان شاء الله في هذا الموسم. الرجال كانوا في نهارهم، بينا على تقاتلنا على القميص اللي كنحملوه، بينا ان النادي القنيطري ما يستاهلش هذا القسم، وتقاتلنا وكانت واحد الكرينطه من الرجال كاملين. كنشكرهم كاملين وكنشكر الجماهير القنيطريه وكنشكر staff technique وكل شيء اللي سهر على هذا الفوز، والحمد لله كنشكركم حتى نتوما. كنشكروا السيد، بطبيعة الحال كنشكروا السيد الرئيس اللي كيوفر لنا ظروف العمل. الحمد لله جازينا بهذا الفوز اللي غيخلينا نلعبوا شوية بواحد الاريحيه، حيت كان عندنا واحد الضغط كبير، والحمد لله. وكنشكروا الاعلام ديالنا وشكرا.